عليكم متابعينا الاعزاء، اللهم صل على محمد وال محمد. مثل ما تشوفون كارتون هاي مال باله منزلية، اذا اريد نشوف شنو اللي بداخلها. بسم الله الرحمن الرحيم. حبايب قلبي، الكارتونه هي وزنها تقريبا من 26 الى 30 كيلو، فيها شغلات ما شاء الله كلش راقية. بس كل كرتون ما ندري شنو بداخله، بس يعني نحاول نوصل لكم كصورة. يعني تقريبا تطلع 600 دينار، 500 دينار، 300 دينار. كل كرتون تختلف عن الثانية. شوفوا هاي الكرتونة فتحتها يعني من المنتصف حتى اقدر اوصلكم صورة بصورة اكثر وضوح. تطلع هي بيها هيك شغلات مال قلاصات وبراشات. معصارة. تشوفون حبايبي، طبعا كل كرتونة ايضا كما ذكرت تختلف عن الثانية. طبعا حبايبي ان شاء الله الكراتين اللي راح توصلكم المحافظة توصلكم بهذا الشكل وبهذا ال design. الكرتونة مسلفنة ما مفتوحة، تقريبا كل كرتون تختلف عن الثانية، اكو 27، اكو 30، اكو 29. السعر اعطيكم اياه على الميزان. يا ريت تدعمنا ب like وتعليق تكتب يا رزاق حتى ارسل لك كل التفاصيل ان شاء الله على الصفحة مالتك. حبايبي رزق وعافية ان شاء الله للجميع. اي سؤال او استفسار راسلونا.